السلام عليكم، عواشر مباركة وعيد مبارك سعيد، دخل عليكم بالصحة والسلامة. اليوم بغيت نشارك معكم واحد ال cadeau وصلني، صيفطاتو لي واحد السيدة، واحد المتتبعه ديالي ما كنعرفها ما والو، فقط كمتتبعه. صيفطات لي واحد ثلاثة ديال القفيطنات. المهم تواصلت معايا في التليفون، كنعرفنا بعضياتنا في التليفون وهذا. قالت لي والو غادي تقولي لي العبار ديال بنياتك ونصيب لك ليهم قفيطنات، وداكشي اللي كان. صيفطت لي هاد القفيطنات هادو ملي عرفت الله ديال بناتي وصيفطاتهم ليا وفرحوا بهم في هاد العيد هذا. كنقول لها شكرا بزاف بزاف وعواشرك مباركة ودخل عليك بالصحة والسلامة، ويا ربي يخلي لك وليداتك. بصراحة فرحتي بناتي بهاد القفيطنات هادو. ان شاء الله ربي يجازيك كل خير. واخا قلت لك قولي لي شنو، قولي لي الثمن، قولي لي هذه رفضتي، قلتي لي لا هذا مجرد cadeau. شكرا.